السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ وحشتوني. قبل ما نبدأ الفيديو نسمي الله، بسم الله الرحمن الرحيم، ونصلي على حبيبي المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا النهارده جايلكم فيديو بسيط جدا وسهل، وبص يعني اي بنوته صغيره تقوم تطبخ على طول. طبعاً احنا معانا الفراخ اللي انت عايزاه، وراك فراخ، صدور فراخ، فرخه كامله، براحتك بقى. كميه الفراخ دي انت عايزاها براحتك. طبعا انا غسلتها كويس جدا، واهم حاجه الغسيل بتاعها عشان ريحه الزفاره. طبعا جبت الصينيه وحطيت معلقتين سمنه بلدي، وطبعا اديت الفراخ بتاعتي صدمه. طبعا بصوا اي، طبعا انا عماله اقلب في الفراخ لما خدت لون واديتها صدمه. ونزلت بقى ببصلتين كبار، مقطعاهم مقطعاهم شرايح رفيعه. وفضلت بقى اقلب فيها كده البصل مع الفراخ، وانا مديها صدمه. وطبعا نزلت اللهم صل على النبي، نزلت باربع خمس ست فصوص كده توم مفروم. انا كنت مخزناه بيقعد معايا من السنه للسنه. تمام. ان شاء الله نخزنه مع بعض تاني باذن الله. اهو يا حبايبي، فضلت بقى انزل اقلب كده، وبعد كده نزلت بفلفل اخضر. عايزه تقطعي قرن سبايسي مفيش مشكله برضو. نزلت بالبهارات بتاعتنا، فلفل اسمر، الملح بتاعنا. هنحط بهارات فراخ برضو. انا ما بحطش بهارات كتير بصراحه، يعني البهارات الكتير بتغير طعم الاكل. طبعا انا مقطعه البطاطس اهي، مقطعاها مش يعني ولا هي رفيعة ولا هي تخينة، مقطعاها سميكة بسيطة كده يعني حلوة. طبعا انا فرمت حوالي كيلو ونص طماطم، فرمت اهوت وصفيته، ونزلت على الفراخ. تمام كده، زي ما انتوا شايفين كده قدامكم. طبعا انا معايا البطاطس اهيت، هنزل عليها برضو كيل البطاطس. تمام. اللي وصل معايا لحد هنا ما ينساش اللايك والشير ويفعل زر الجرس عشان يوصل لي كله جديد. واكتبوا لي كومنت حلو كده منكم، وتقولوا له انتوا بتتابعوني منين ومن اي بلد. اكل عجبكم اكتبوا لي في الكومنتات. طبعا انا هسيبها بقى على البوتاجاز اهيت، حتى انا غطيت عليها بالصينيه. سيبها بقى يعني تاخد لها غلوتين ثلاثه كده، وبعد كده انزلها الفرن، اديها الوش بتاعها. طبعا انا ما هعمل الرز بتاعنا. طبعا انا جبت الحله بتاعه الرز اهي، حطيت فيها شويه زيت ومعلقه سمنه بلدي. تمام كده. هنعمل رز مع بعض، رز بشعريه. انا بحب الشعريه تكون اكتر من الرز. حطيت نص الكيس الشعريه. يعني انا هعمل مثلا كيلو رز ابيض، بحط نص الكيس الشعريه عليه. تمام كده. الرز البلدي بتاعنا، مش اللي هو كوبايه الرز اللي هي البلدي على كوبايه ميه مغليه. اما اللي هو الرز اللي هو آه، الرز البسمتي، كوبايه الرز البسمتي على كوبايتين ميه، وتبقي غسلاه ونقعاه كمان، يعني قول 10 دقايق كده كمان. اما دي رز بلدي ابيض. تمام كده يا حبيبي. تفضلي بقى تقلبي بقى في الشعريه، تفضلي تقلبي كده اهوت لحد ما لونها يبقى محمر بسيط كده. تمام. طبعا احنا كلنا الحمد لله ستات بيوت شاطره وما شاء الله علينا، بس احنا بنعلم البنوتات الصغيرين، وكلنا بنتعلم من بعض. تمام كده اهو. طبعا لما تنزلي بقى بالميه ما تكونش ميه يعني، عادي ممكن تنزلي بميه مش من الكاتل عادي برضو. بس انا بحب يعني الكاتل بصراحه، بيسرع بسرعه تسويه الاكل يعني. طبعا هتحطي الملح. لو عندك شوربه ممكن تعملي الرز بالشوربه عادي برضو، بس طبعا انا عامله صينيه الفراخ ما فيهاش شوربه، عاملاها ني في ني. نزلت بكيلو الرز اهو.
تمام كده. هنسيبه بقى ياخد غلوتين كده ونوطي عليه. معلش المقطع ده اتعاد مني تاني، وانا بدبلش اتعاد مني تاني. او شوفوا يعني المقطع رجع تاني. تمام كده. طبعا بقى ايه، احنا هنتغدى لازم نعمل عصير. يعني ده انا كنت غاسله المانجايه، طلعتها من الفريزر المانجتين وغسلتهم، بس برضو من كتر التلج اللي فيها تلج ساقعه، يعني انا ما كنتش قادره اتحملها في ايديا. تمام. هنعمل عصير مانجا طبعا مع بعض اهو، الاكل على النار. غدوه بسيطه جدا وسهله ويعني خفيفه كده. يعني انا صينيه البطاطس عندي دي اسهل اكله والله. تقشر بقى في المانجا هي. طبعا احنا الايام دي في موسم المانجا ما شاء الله. يعني انا جايبه المانجا دي ب35 جنيه. احنا موسم المانجا اليومين دول. لحد بقى ان شاء الله لما نجيب كرتونه نخزنها نبقى نوريكم احنا بنخزنها ازاي باذن الله. تمام كده. بنخزن المانجا بتقعد معانا والله في الفريزر من السنه للسنه، بتبقى جميله جدا، بتنفعنا بقى في الوصفات والعصاير والحاجات دي. انا ما كنتش قادره اتحملها، كانت متلجه. تمام. طبعا دي غدانا يا حبايب قلب اهوت، وانا بصب المانجا اهوت، وعملت الرز بالشعريه، وعملت صينيه البطاطس بالفراخ، وخدت وش برضك في الفرن اهو. يا رب يكون اكلتنا النهارده تعجبكم. ولو عجبكم اكل النهارده ما تنسوش اللايك والشير وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من عائله ام حنين. بطاطس مستويه بصراحه كانت دايبه دوب، حتى الفراخ كمان. تمام كده. اهو. انا حتى بوريكم كمان، يعني الفراخ كمان والله مستويه جدا. بعملها كده بقاله عمري، يعني امي اللي معلماني الطريقه ديت. غير بقى الطعم بقى، يعني الطعم تحفه بصراحه برضو. تمام كده. اهو دي غدانا النهارده يا حبايبي. اه س- ساعه ما كنت بعمل العصير ده الكهرباء قطعت. يعني وانا رايحه افرم العصير على فكره الكهرباء متقطعه. حتى ما صورتش انا الحته دي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.